السلام عليكم ومرحبا بكم معايا في القناة. كنتمنى ان شاء الله تكونوا في صحة جيدة وتكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هذا الفيديو، وتابعوا معايا الفيديو حتى الاخير. ولا عجبكم ما تنساوش تشاركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد اللي جدد على القناة واللي قدام. كنقول لكم شكرا على الدعم ديالكم، شكرا على المشاهدة وعلى التعاليق الزوينة اللي كتحطوا ليا. بسم الله غادي نبدا معكم الوصفة، واحد الوصفة اللي كتجي ساهله وكتجي رائعة. هنايا عندي واحد الزلافه ديال الروز، انا عندي الروز هنايا الصفر هذا اللي ما كيتحلش بحال هكا، وعندي هنايا جوج حبات ديال الخيزو او الجزر، عندي شوية ديال الجلبانه، عندي واحد الحبة ديال الفلفله، عندي جوج حبات ديال القرعة وجوج حبات ديال البطاطا وحبه ديال البصله. كيف ما قلت لكم كنجيب الروز هو الاول وكنغسلو مزيان. وما تنسوش ليا like، الله يجازيكم بخير، باش ملي تبداو تفرجوا في الفيديو ما خاسرين والو، ديروا like هو الاول. صافي كنزيد نعاود نغسلو وكنبقى نستمر عليه في الغسيل وكنفركو بحال هكا مزيان حتى كيحيد منه هاد الدقيق اللي كيكون بحال هكا او هاد النشا. كنستمر عليه في الغسيل واحد 4 المرات ولا 5، وكنديه هكا للصنبور كنعاود نشلو مزيان. بعد ما كنشلو كنجيبو كنديرو هكا في الطنجره، كنضيف عليه شوية ديال الملحة وشوية ديال الزيت النباتية، واحد الكمية قليله. صافي وكندير الماء مغلي، كندير عليه الماء مغلي كيكون غليان. صافي وكنحطوه فوق البوطه كيطيب، كنخليه هنايا بعد ما كيبدا يطبخ كنخليه واحد 15 دقيقة، لانه هو راه كيتشرب شوية الطياب بحال كيطيب لينا هكا نص طيبة، نص طيبة كنطيبوه. وغادي نجيب هاد الحبة ديال البصله هي الاولانية كنقطعها. انا عندي البصله هنايا الخضاريه، وهاد البصله البنات راه كتجي رائعة، كتجي لذيذة لذيذة ما نقولش لكم كيفاش كتجي. انا في هاد الوقت ديالها كنخدم بها هي اكثر. صافي كنجيب هنايا عندي هاد الهشوار اللي كنقطع به، غادي نقطع البصله مزيان، كنطحنها هكا رقيقه. صافي كنستمر عليها بحال هكا حتى كنقطعها مزيان. غادي نحطها في واحد الاناء، غادي نجيب شوية ديال القزبر والمعدنوس حتى هما بعد ما كنغسلهم مزيان، واحد الربطه هكا، وثلاثة الفصوص ديال الثومه، وكنزيد كنطحن مزيان. هاد الاكلة راه ماشي كنطيبوا كل حاجة بوحدها، غادي نطيبوهم في مرة وغادي تشوفوا معايا راه كيجيو رائعين. كنضيف هنايا القزبر والمعدنوس الثومه، وغادي نتبل. كندير هنايا زيت البلدية او زيت الزيتون، كندير واحد 4 المعالق ولا 5 المعالق، لان هاد الاكلة راه بدون لحوم. كنديروا زيت الزيتون راه رائع. كندير الملحة، فلفل اسود او الابزار، كندير السكينجبير، وكندير الكمون، كندير البابريكا او التحميره بحال الا كنديروا العطريه ديال الحوت، وكندير هكا الخرقوم البلدي. انا هنايا راه درت واحد 4 حامضه ديال سميتو ليمون الحامض، واحد الربيع بحال هكا، عصرت النص راه تحذف لي الفيديو، النص درتو والنص خليته، واحد الكمية ديال معلقه صغيرة بحال هكا. صافي وكنقص هاد التتبيله، كنخلي النص هنايا كنضيف فيه الخضرة، وغادي نبدا كنحرك حتى كتشرب لينا الخضرة هاد البصيله وهاد التويمه هادي ديال السرعة وديال الوقت الضيق. هنايا غادي تبان لي واحد البطاطا باقي ما قطعتهاش، غادي ندير لها الموس ونقطعها، ما شفتهاش. صافي كنخلط مزيان. هنا غادي نجيب الروز بعد ما تصفى مزيان، هنا راه طاب وتصفى نص طيبة، درتو في واحد هنايا راه درت واحد الكمية كثيرة، درتو هنايا في واحد عفوا في واحد القصعه، وكندير ليه هاد التتبيله، كنتبلو مزيان حتى كيتبل. كندير واحد المعلقة كبيرة ديال الزبدة كتعطيه نسمه لذيذة البنات. انا عندي الزبدة هنايا ديال الزبدة ديال الحيوانية اللي كناكلو، او كتكون الزبدة البلدية. صافي وكنخلط بيدي، كنخلطها مزيان حتى كتخلط ليا الكمية كاملة. صافي هنا كنجيب هكا كسكاس وكنضيف فيه الروز، وضفت عليه هنايا الخضرة. انا غادي ندير الكسكاس الاخر لان درت الكمية كثيرة، كنخلي بحال هكا اللي خارجين كنخلي لهم بحال هكا، ما كنفوروش دابا. صافي راه تحذف لي الفيديو في الاول، انا وريتكم في الثاني. وكنغطي عليه بحال هكا، انا درت هنايا جوج كساكس، كنغطي على هذا كنحطو كيفور، وكنغطي على الثاني كنحتفظ به. صافي كنحتفظ به بحال هكا وكنخليه حتى كنبغي نفورو وكنفورو. هنايا بعد ما فورنا الروز ديالنا وتفورت لينا هكا الخضيره، هنا اللي عندكم الدجاج تقدروا ديروا مع الدجاج، تقدروا ديروا الحوت على حسب. انا درتها هكا بدون سمك، بدون حوت، بدون لحم، يعني صحية. كنقدروا بحال هكا نوفروها كوجبه عشاء او وجبة غداء، نقدروا نوجدوها بحال هكا في رمضان، في الشهر الفاضل كنديروا بحال هكا، نبغيو نبدلو. وكان هنايا راه الروز طاب والخضره طابت. صافي وغادي نضيفوها بحال هكا في طبق التقديم، وكتجي من اروع ما يكون، كتجي لذيذة وكتجي بنينه. وجربوها وردوا عليا في التعليق ديالكم. يعني كنديروا وصفات اللي اقتصادية ووصفات صحية، ما احتاجيناش المطيشه، ما احتاجيناش للحم، ما احتاجيناش للدجاج. يعني راه كنقدروا بحال هكا كنوجدوا شي حاجة اللي كتكون بحال هكا كنوفروا فيها على حساب الجيب، لان هذا الغلاء دابا الله يدير لينا التاويل تاع الخير وصافي. نقدروا اي حاجة نديروا بها بحال هكا غدانا. يعني راه ما درتش الخضرة بزاف، نتوما شفتوا معايا زليفه ديال الروز كنوجدوا بها غدانا. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تشاركوا في القناة وتضغطوا على الجرس باش دائما ان شاء الله توصلوا بالجديد اللي جدد على القناة. وما تنساوش ليا like، الله يجازيكم بخير. ما تنساوش ديروا بصمة وتخليوا ليا واحد التعليق زوين بحالكم. وغادي نخليكم مع الصور ونقول لكم بالصحة والراحة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.